السلام عليكم. كنسمعوا بزاف في المحيط ديالنا الصبر زوينة بنتي، راه العلاقة خاصها تضحية، والرجال ما كيبانوش حتى كيطرا شي مشكل، بحال حنا ملزوم علينا نتحملوا بالسكات ونكملوا بالصبر، واخا نكونوا كنموتوا من الداخل. ولكن راه الصبر ماشي هو الحل دائما، راه كاين صبر كيبني، وكاين صبر كيهرس، وكاين صبر فيه امل، وكاين صبر فيه استنزاف. المشكل ديالنا حنا هو اننا كنخلطوا ما بين الصبر اللي كيعلمنا والصبر اللي كيضيعنا. كنبقاو في مواجهات مستمرة وكنقولوا هادشي طبيعي، ولكن في الحقيقة راه كندوزو حدود ديالنا، كنفوتوها وكنستهلكوا اعصابنا وكندفنوا ذاتنا باسم التحمل والصبر. بعض التحديات كتعلمنا القوة، ولكن بعض التحديات كتكون علامة باش نوقفوا ونسولوا راسنا واش مازال هاد الطريق مشروك، ولا كل واحد خاصو يكمل بلا ما يجرح الاخر. ولا تلقوا بايديكم الى التهلكة. ماشي كل صبر عباده، كاين شي صبر تخلي عن النفس بلا صوت. في الحلقة الجاية غادي ندويو على شنو الفرق بين التحديات اللي كتقوي العلاقة والتحديات اللي كتدمر الثقة والامان وكتدمر حتى الحب. بقاي معايا، انا وفاء وهذا كلام نساء.